محبس قالب ذهب حبينا نوفر لكم. الصياغة مالته كلش حلو. المحبس مثل ما تشوفوا قبالكم، المحبس يجي فيه احجام ان شاء الله كلش حلو. يجي رملي وساده، كله ساده، بس يجي هذا بالنص يكون رملي. الاحجام مالتها ايد ناعمه، خشن، وسط. هذه تكون ايد ناعمه، الحجم 6، هذه اصغر حجم. هذه البنية اللي ايديها كلش ناعم. والحجم 7 اللي هي ايد بين الناعمة وبين الوسط. والحجم 8 اللي هي تلبس ايد وسط، هاي 8 هاي تلبس ايد وسط بس سمينه ولا ضعيفه. والحجم 9 وفرنا لكم هذا الحجم 9، هذا يلبس ايد كلش سمينه. يعني من راح تجين يمي ما راح تحيرين بالحجم مالتك. والمحافظات والبغداد اللي يطلبون من عندي واللي ما يعرفون حجم ايديهم واللي حايرين انه شلون يطلبون، راح اعلمك طريقه تطلبين بيها. الطريقة اللي راح تطلبين بيها، عندك هذا محبس، عندك مسطرة نفس هاي المسطره، نفس هاي، مجرد ما تقيسي لي هيك المحبس مالتك اللي عندك بالبيت، حلقة عندك هيك، وتدزي لي اياه. اني راح اقيسه نفس القياس وادز لك اياه. هذا اكبر قياس اللي هو 9، هذا الحجم مالته شوفوه. وهذا 6 راح اقيس لكم اياه وشوفوا. باعي، هذا انا راح ادزك بالضبط نفسه وما راح تحيرين بالقياس مالته. وهذا 7. نمشي على السنتيمات اللي بيها، راح تقيسوا لي نفس ما اريد اقيسه وما راح تحتارين. مو بس من يمي، اذا انت كنت تريدين تطلبين حتى من غير واحد هماتين على هيك شيء تقيسينه. اعلمك اي طريقه تشترين محبس، تشترين حلقة، اي شيء تشترين. بعد ادزلك بالضبط نفسه، ما راح تحتارين ابد. وبالزعفرانيه بسوق الهواء، اذا حابين تحجزون هاي المحابس الحلوة المتوفرة عندي، راسلوني على الواتساب، على الانستغرام. عندي هشام بني كلهن الحلوات الشغلات الراقية.